عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخواتي. مرحبا بكم في قناة أم ياسين وهارون. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم وصفة جميلة اللي هي بريوش بشكل كيك حجم عائلي، كيجي زوين وهشيش وإسفنجي. ونبداو بسم الله. كنحتاجو في المقادير 3 المعالق كبار ديال سنيده، معلقة كبيرة ديال الخميرة ديال الخبز ديال الدار، وكاس ديال العنبه ديال دقيق الفورس، وجوج كيسان ديال الماء دافي. ضروري يكون ماء دافي. نبداو كنديرو 3 معالق كبارين ديال السنيده، معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، كاس ديال الدقيق ديال العنبه، كنخلطو هادو مزيان، نخلطو مزيان بلا ماشي. كنشوفو فاش خلطناهم نزيدو دابا الماء. درنا 2 كيسان ديال العنبه ديال الماء دافي، هكا خلطوهم. نزيدو الكاس الثاني، خلطوه مزيان حتى يتخلط داك الدقيق وسنيده. الخميره كتذوب لينا حتى هي. وفاش نخلطوهم نخليوهم يخمر لمده 10 دقائق تقريبا. نحطيهم شي كيس بلاستيكي، نغطيه مزيان بشي فوطه. نبقاو نزيدو في الدقيق. انا هنا درت فيه 2 كيسان. نزيدو الكاس الثالث ديال العنبه ديما. نبقاو نزيدو هنايا في الدقيق حتى تجمع لينا العجينه. مخصهاش تكون تاني قاصحه بزاف، تجي رطبه باش يجي لنا البريش ديالنا كما بغيناه. بغيتو خلطوا بيديكم. انا هنا كنخلط بالمعلقه ديال العود. زيدوا الكاس الرابع تقريبا كياخذ لينا الدقيق تقريبا 5 د الكيسان حتى الونص. في هذه المرحله الثانيه على حسب الدقيق. ونكملوا نديروا الكاس الخامس. هنايا مجموع كامل ديال الكيسان تقريبا 6 ونص ديال الكيسان مجموع كامل. نزيدوا الخامس بشويه غير بشويه. كملوا نعاود نرجع معكم باش نشوفوا العجينه كي غتكون بالشكل النهائي. عاد نكملوا في التزيين. العجينه ديالنا كما كتشوفوا راه كتجي بحال هكا ناقص حمى جاريه حتى تكون كتلصق في اليد. ندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت بحال هكا، ونحيدوا ديك العجينه اللي كاينه في المغرفه ونجمعوها. راه كتلصق في اليد. فاش نجمعوها نغطيوها بشي كيس بلاستيكي وشي فوطه، ونخليوها في شي بلاصه سخونه باش تخمر لينا. ونعاود نتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل ديال كي غنديروا باش نزينوها. ونغطيوها كيس بلاستيكي وشي فوطه، ونعاود نتلاقى معكم باش نشوفوا كي التحضير ديالها باش نزينوها. من العجينه ديالنا كما كتشوفوا ها هو. ندهنوا في الاول يدينا بشويه ديال الزيت. هاد نحيدوا العجينه على البلاستيك
حيت راه غتلصق. كما كتشوفوا نديرو بها باش نحيدو من هذاك الهواء اللي فيها. كتجي زوينه. نحيدو من هذاك الهواء اللي فيها. كتجي العجينه ديالها كما كتشوفوا. ناخذ دابا الدقيق ونرشوه فوق الطاوله ديال العمل. نديرو الدقيق، نحيدو الباميو باش يدير لينا المساحه فاش غنخدمو. انا كتبان لي العجينه هنايا شويه جاريه، ولكن من الاحسن تكون هكاك. نحيدو الدقيق من السبع يدينا. نحاولوا نقلبوا العجينه ديالنا، ندرسوها بيدينا باش نقادوها. ناخذ دابا الدلاك ونقرصوها مزيان. ما تكونش تاني رقيقه وما تكونش غليظه، المهم كما كتشوفوا ها هي راه قد قرصناها وقديناها. ناخذ دابا التزيين، نديرو كونفيتور او الشوكولا الداني. الا ما حبيتيش كونفيتور ديروا في هذا الكونفيتور. كما كتشوفوا راه وزعنا هذا الكونفيتور. ناخذ دابا اللوز او كاوكاو اللي عندك في الدار. انا درت هنايا اللوز، نديرو فيه اللوز كما كتشوفوا. ناخذ الزبيب، انا عندي هنايا الزبيب مرقد في شويه الماء والحامض. نحاول نحيدو من داك الماء اللي فيه الحامض. ولا عندك الليمون تقدر ديري فيه الليمون. ما ديت هنايا تقريبا معلقه ولا جوج وقيله ديال الماء. ناخذ حبيبات الشوكولا، انا عندي هنايا حبيبات الشوكولا درتهم. وانتي هنايا اللي عندك في الدار تقدر ديريه. ما عندكش اللوز تقدر ديري في بلاصتو كاوكاو. ما عندكش الزبيب تقدر ديري فيه شويه ديال الجبنه، ماشي ضروري. هنايا ناخذ دابا نروريو العجينه ديالنا كما كتشوفوا. بشويه هكا. ناخذ هاد الجهه نديروها هنا فوق هنا. نحاولوا العجينه نسدوها هنا هكا بصبع يدينا باش ما تحلش لينا، ونقلبوها للجهه الاخرى كما كتشوفوا. وناخذ شي موس يكون ماضي، ما نوصلوش تقطع الجنب ديال العجينه هكا.
كتشوفوا. واخا تحليكم ماشي مشكل. نحاولوا نهزوا العجينه نحطوها هاد الجنب، ولا حلات لكم حاولوا تسدوها. هاد الضفيره ها هي. وناخذوا المول اللي كما كتشوفوا اللي دهناه بالزبده. المول ديالنا اللي مدهون بالزبده ناخذوا داك الجنب الاولاني كما كتشوفوا، ونقادوه في المول. قديناه في المول كما كتشوفوا. ناخذوا دوك المكسرات اللي بقاو لي، عفوا شويه ديال الشوكولاط ناخذهم فوق العجينه، وعندي شويه ديال الجنجلان حتى هو ندردو على ديك العجينه الجناب كما كتشوفوا. ونغطيوه بشي كيس بلاستيكي وشي فوطه ونخليوه يخمر واحد شويه باش ندهنوه بالصفر ديال البيض، ونحطو تاني يخمر حتى يطلع لينا، وندخلو ديك الساعه الفران. خمرات شويه كما كتشوفوا. ناخذوا صفر بيضه ودرنا فيه معلقه ديال الحليب، ناخذوا ندهنوا البلايص اللي فيهم العجينه ما نوصلوش فيهم الكونفيتور المكسرات. هكا الا دهناها نغطيوها تاني مره اخرى بميكا ولا سلوفان ونغطيوها ونخليوها تخمر شويه، وكما قلنا نغطيوها بشي فوطه شي بلاستيك كما كتشوفوا. نخليها تخمر واحد شويه. الا شفتوها خمرات نشعلوا عليها الفران من فوق لتحت على درجه 180 حتى كتطلعوا عليها واحد شويه كتشوفوها طيبه، ونخرجوها ديك الساعه